الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خاوتي. اليوم نروحوا للدرس الثاني تاع البارفان، تاع القارورة تاع الرائحة. شفنا الدرس الأول، اليوم نكملوا la suite. طبعا في الدرس الأول صممنا القارورة بهذه الطريقة وتعلمنا التصميم تاع هذه القارورة. اللي تبع الدرس راهو تعلم كيفاش يصمم القارورة، كيفاش يخدم ال bouchon. تقبناه ال bouchon من التحت طبعا هكذا، كيفاش يخدم هادي، كيفاش يخدم هادي. خدمنا ال bouchon كيما راكم تشوفوا فيه، خدمنا هادي طبعا تاع الرائحة. قلت لنا كيما قلت لكم هادي تحبط، اذا هادي عارفين باللي تحبط هكذا. ديروا بش بش، شفتوا كيفاش تحبزوا هذيك القفله هذيك، hop تحبط هكذا ودير رائحة. donc فرقناها، هاد الخاتم مفرق وال bouchon ايضا، طبعا ال bouchon وحده مصمم وحده. هذه تقدروا ديروا لها حركة باش مثلا تحلوا القارورة او شيء مثل هذه، تحبوا ديروا لها الحركة. هنايا ال bouchon يتنحى يدور هكذا مثلا، ومن بعد هذه تحبط جي. طبعا تقدروا ديروا كامل ال animation تاع هاد الاشياء. bon انا ما راناش في ال animation، ربما نزيد لكم درس تاع ال animation باش نكملوا تكوين complet، يعني تكوين كيما حنا نقولوا كامل ربما. bon لا عليك لا علينا، دوك نكملوا الخدمة ديالنا. صممنا هادي، صممنا هادي، صممنا القرعة، صممنا هذيك هادية la bague هادية. مازلنا واش مازلنا؟ مازال الاوراق واسمهم هادوك الاوراق هادو تاع اللي يزينوا بها الاوراق. bon الاوراق سهلة، نروحو نجيبو هاد الصورة ونديروها هنا بلا ما نكسرو ريسانا. نجي لهنا مثلا هكذا، نجيبو ال curseur هنايا، نروحو ل image، image preferences، ولا ما كاش حكموها جليسيوها من البيرو تاعكم، معليش حنا نطبقو، خلينا مجليسي وكذا. هذوك من بعد preferences، تروحوا للمكتب وين راكو دايرين الصورة ولا في الملف تاعكم، ديروا ملف في المكتب تاعكم، في المكتب في البيرو، ديروا un dossier، حلوا un dossier، ديروا فيه، جمعوا كامل الصور اللي رايحين تخدموا بهم باش تجيكم سهلة. هاي ليك، هاي جات هنايا. الان رايحين نصمو هاد الاوراق هادو، اكو تشوفوا فيهم الاوراق هادوما، الورقات هادو نصموهم. نقصوا شوية هكذا. OK الان انا كيفاش ندير؟ كاين اللي كل واحد كيفاش يستعمل باش يجيب نقطة. انا حاب نجيب نقطة. كاين اللي يروحوا هنايا، كاين اللي عندهم هاي ليك single، single، add single، وكاين اللي ما عندهم، ماشي ما عندهمش، ما راهمش ماكتيفيين. هنايا ديروا هنا مثلا add، تاكتيفيوه les add-ons هذوك تاكتيفيو. sinon واش ديروا؟ انا نسهل عليكم، ما تاكتيفيو ما تكسروا راسكم، هذه طريقتي خاصة. كي نحب نجيب نقطة نسيليكسيوني هذا او اي شيء، اي شيء راني مصممه نسيليكسيونيه، ندير هكذا. هذه الطريقة ديالي خاصة، ما كاش اللي يخدم بها غير انا. ونسيليكسيوني نقطة وندير shift D ونجيب نقطة. هذه بلا ما نكسر راسي، ندخل منا وحوس منا، جيبها لهنايا، نجيبها لهنايا مثلا هكذا، hop نجيبها وين تبدا العملية هذيك. قبل ما ديروا هكذا، قبل ما ديروا هكذا، هاد النقطة ديروا لها P هكذا باش تفرقوها، خاطر راهي لاصقة مع الآخر هكذا، لاصق جاب لكم، ديروا لها P، سيباريوها باش تكون وحدها يعني. الآن سيليكسيونيوها، جوزوا ال mode edit، هنا راهي mode objet، جوزوا ال mode edit، سيليكسيونيوها، فهمتوا؟ وديروا E وروح كيما الطريقة زوج ثلاثة أربعة، نديرو هكذا. الآن واش ديروا؟ الآن عاودوا حبطوا، حاولوا تحترموا المسافات اللي كاينة بيناتهم، معليش هكذا هكذا. هذه راهي ورقة واحدة أخرى، هذه راهي ورقة واحدة أخرى. Donc انا راني نخدم بلا ما نشوف. هكذا حكم هاد الزوج، دير F، عبص على اسنا ندير لكم اخينا يكتب الاخ screen كدا، عبز على F F. وعلاش ما حبش يلصقهم لي؟ عندي des doubles، عندي des doubles. راك تشوف نقيت ساعة على ساعة. كي صرا لكم مشكل هكذا vérifiez. كانوا 37 نقطة، مش عارف منين جاو، معليش ما يهم. شوف كي درت F دركا راهي مشات. علاش يصراو لكم غلطات هكذا؟ ترقعوهم بكل خطرات يكونوا des doubles، خطرات ما تفيقش انت، يجيب لك ربي راك رافد نقطة واحدة ولكن راك رافد 10 ولا. Alors دائما واش دير؟ sélectionner الاخر ديالك، عبز على M وروح دير by distance. هنا الا كانوا les doubles ينقيهم. هنا هاوليك ريموفد زيرو، كانوا 73 نقطة ما شفتهمش. OK، جبناها. نقول لكم واش راح ندير، ندير E هكذا هكذا. الآن نحكمها هذه كامل، نحكمها نسيليكسيونيها سيليكسيونيها، لا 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 كونيكتيها مع هذه، donc نسيباريها. معليش دوك ندير هكذا ونسيباريها، ندير P هكذا نسيباريها باش يكونوا عندي زوج ورقات منفصلين هكذا منفصلين. Bon هذه طريقة تقدروا تخدموها وحدها، تخبي تقدر تعاود تخدمها، يعني درتها لأن كاين زوج ورقات، هذه مخبية هذه. Donc أنا الصورة شغل ما بانتليش مليح مليح، ولكن bon نجيبو هذا ال curseur، جيبوه باش تقدروا تحركوا، باش تجيبوا ال curseur ديروا تكليكيو باليمين وتروحوا هنايا set origin وديروا origin to geometry. هادو دروس تاع المبتدئين اللي ما يعرفوش، قلت لكم اللي ما يعرفوش يديروا هاد الصوالح كامل يروحوا يتعلموا دروس تاع المبتدئين. قبل هضرنا على هاد الموضوع ما نعاودوهش. اذا ايضا باش نديروهم à peu près منفرقين هكذا غير شويه برك، هما غير شويه ما كاش يعني فرق كبير هكذا بهاد الصفه. OK هذه نغلقوها ايضا. الان نوري لكم كيفاش تغلقوه، نوري لكم الطريقه كيفاش تغلقوه باش يتنخدم مليح. ديروا سيباريوه هكذا، نوري لكم كيفاش تغلقوه. ديروا F وغلقوا، يتنغلق كامل، ولكن هذا n-gon طبعا. الان واش ديروا؟ نحترموا 4 4، دايما 4 في التصميم، دايما 4 4، تحترموا القانون تاع التصميم اللي هو دايما 4 4. هنا نشوفوا بلي عندنا 3 سهلة، نديروا إلا خط، نديروا une cut هنايا، خط هنايا cut هكذا باش يولوا عندنا 4، 1 2 3 4. نجبدها غير شوية باش الكمبيوتر يفهم بلي 4 هكذا، غير شوية léger برك هكذا. الآن نروحو نديرو باش يتزير هذا. الآن نديرو الآن كيما تخدم يجو 4، كيما تخدم يجو 4، لأن التصميم تاعك الطوبولوجيا تاعك صحيحة. كي تكون الطوبولوجيا صحيحة ما عندك ما تخاف، الخدمة ديالك تجي يعني تجي مليحة. هنا مبوانتي مليحة، هنا راه مبوانتي مليح. إذا نقدر نزيد له واحد هكذا باش نبوانتيوه مليح على الأطراف، واحد هكذا باش يتبوانتا مليح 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 ويجي يعني مخدوم بطريقة جميلة. يعني نسيليكسيونيوه كامل هكذا، كاش ما عنده كاش double ولا hop. Voilà هاي ليك جاتنا ورقة جميلة. نروحو نعاودو نفس العملية، slash سيكسيونيو هادرك هذا نحكموه وحده ونعاودو نفس العملية. هذه زيادة، هذه نحيها عندي ما ندير بها. نعاودو نفس العملية، نديرو F هكذا ونغلقو بال J. J هاوليك J. تسيليكسيونيو هاد الزوج وتغلق. تحب تحكم واحد بواحد ولا تحكموهم هكذايا هكذا rapide، تسمى انا نخدم شوية rapide، ولكن انتوما سيليكسيونيو هذا، عبص shift، تزيد سيليكسيوني الثاني ومن بعد لصقهم. مثلا سيليكسيوني هذا، عبص shift، ومن بعد زيد سيليكسيوني هذا وعبص J باش ينغلقوا بهذه الصفة. طبعا انا طريقتي شوية rapide شوية في الخدمه، ولكن نتوما ما تتبعوش، تعلموا تسيليكسيونيو. كي تحب تسيليكسيوني بزاف نظن تعرفوا، تعبز هذا وتقعد معبز على shift، تسيليكسيوني الثاني، الثالث، الرابع. La sélection، اللي ما يعرفش كاين دروس مهمة على la sélection، تعاودوا تولوا تصيبوهم. هكذا نزيدو نديرو خط هنايا، نزيروه منا ونزيروه منا باش la pointe هذيك تجي مليحه، ما تجيش دائريه بزاف، تجي بوانتيه مليحة هكذا. اللي حبيت انا تجي bien بوانتيه، باينة بلي ورقة هكذا بهذه الصفه. OK، عندنا زوج ورقات، تعلمنا نديرو زوج ورقات. الان نحي هاد الصوره، ما نسحقهاش خلاص. نحي ورا القلعة تاع الريحة تاعنا شويه، الحالة كيكون الازدحام هكذا. الان دوكا باش تجيبها شويه شويه، دير S، نديرو R، ندوروها هكذا بهاد الصفة باش تجي تنجمج مليح مليح مليح. ولا كانت كبيرة ديرو S، صغروها شوية باش non. هذا ربما هذا يحبطوه شوية هكذا باش يجوا متلاصقين، هما راهم في الحقيقة متلاصقين هذا وهذا. إذن حنا واش رايحين نديرو؟ نعطو لهم شوية سمك ورايحين درك انا نحكموهم هكذا هاد الزوج، نحن نعطو لهم، نحكمو هذا نعطو له شوية السمك، نروحو لل modifier solidifier هكذا، نعطينا له السمك بركات شوية. ورقة هذه ماشي ورقة، هذه تانيك نعطو لها شوية تاع السمك، solidifier هكذا، عندهم السمك حتى والو بزاف هكذا وبزاف، لان شغل ورقة ولكن تاع زجاج ما راهيش ورقة. نقص لها شوية، ندير 0.004 هكذا في زوج. OK، درك نلصقهم. الان نلصقو هذه وهذه، نجوانويهم، نديرو join هكذا، وحنا انتهينا من هاد العملية. عندنا جوج ورقات. إذن هذه هي الطريقة تاع القارورة، قرعة تاع الريحة. إلى الحلقة الماجية إن شاء الله. السلام عليكم. نكملو تاع التصوير وكامل. السلام عليكم.